السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ ايوا اليوم نوريكم واحد الطريقة ديال الدنجال كيجي زوين ولذيذ. وقت الدنجال هادي، هنا عندي ثلاثة دنجالات غسلتهم وقطعتهم على هذا الشكل هما. وهنا عندي العطريه، عندي التحميره، البزار، الخرقوم، ملح ديال الشينوان، الملحة العاديه، شوية ديال السودانيه. هنا عندي ثلاثة المعالق ديال الطحين، عندي خمارة، وهنا عندي جوج بيضات ها هما. ها هي داكشي خلطته. حقا فكرتوني، زدت شوية ديال الماء، زدت شوية ديال الماء. ها هو دابا خلطته وغادي نخليه مرقد تقريبا واحد نص ساعة، نص ساعة باش يشربوا الشرموله وهادشي، وعاد نقليه ونكمل معاكم ان شاء الله. ها هو الطحين حرش spécial، غادي نقليه بالطحين حرش. ها هو الدنجال دابا بعد ما بقى تقريبا واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع، ها هو دير الزيت هنايا وغادي نبدا نقلي فيه دابا. وهو الشكل النهائي ديال الدنجال، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا كيفاش زوين تبارك الله. درت معاه شليضه. كيخافش مني. على الروس.